مرحبا، السلام عليكم. معكم كوتش ياسر. في عدد جديد من حصة سيف سبورت. اليوم راح نقدم لكم حصة مي فريمون سبيسيال كونسيرنون الناس اللي يستعملوا بزاف الكرسي، كيما لي طاكسيور، كيما اللي يخدموا في لادمينستراسيون، لي غيشوتي انسي دو سويت. دونك بدون اطاله راح نقدم لكم واحد لوبجي غادي تشوفوه اللي هو هذا. هذا صدير لوبجي، هذا هو الكرسي. هذا نورمالمون سي لينمي نيميرو 1 تاع البنادم، مي حنا غادي نستعملوه كوم اوتي دو ترافاي. صدير لينمي تاعي غادي يولي مون بارتنير تاع النهار، باسكو علاه جو سوي كونداني باش نخدم معاه كاع النهار. سو كيفي نستعمله ابون ايسيون، صدير للفايده تاعي. دونك كيما راكم تشوفوا هنايا، شوفوا لا بوزيسيون تاع الجلوس تاعي. هايلا. الور ايماجيني انسان يقعد كيما هكا بوندون 4 اور، كيما الصباح مينيموم 3 اور، باسكو علاش لي جون اللي راهم في لادمينستراسيون ما عندهاش لو دروا باش يبوجي نو سوغيس كو بور بوجي غير حاجه خفيفه ولا عاود يولي الكرسي تاعه، باسكو راه عنده الناس يقابلهم وكلشي يستقبلهم. لو طاكسيور كيف لو طاكسيور كاع النهار هو يسوق. دونك هاي لا بوزيسيون تاعنا. هنا كاين خلل وكاين بروبليم في الاناتومي تاع البنادم. دونك حنا البنادم تاع البنادم يلي ابلي ا مارشي، يبوجي يتحرك وكل شيء، بصح اون فوا يجمع في الكرسي شنو غادي يصرى له هنايا؟ شنو غادي يصرى له؟ هاد العضلات هادو الخلفيه كيما لي فيسي ولي زيسكيو جومبي غادي يوقع لهم استرخاء، صدير ان رولاشمون، وهذاك لو رولاشمون راح يدير لي دي بروبليم او نيفو دي فيرتبر لومبير هنا. سيتادير هادو غادي من بعد غادي نحس دي دولور كوم با بوسيبل، نجم نسيبورتي شهر شهرين، بصح عام سي امبوسيبل. دونك حنا هاد لوتي هذا، هاد الكرسي هذا غادي نستعملوه في دي بوزيسيون اللي غادي نوريهم لكم دروك مباشره. ندخلوا في الموضوع باش نيفيتو جوستومون لو بروبليم تاع ليرني ديسكال لي رولاشمون ميسكولار هادو اللي هنايا، بور باش الخدمه تاعي صدير تكون اغرياب اوليو باش تكون ديزاغرياب تكون اغرياب. دونك لو بروميي كونساي اللي نعطيه لكم سي كو واحد من يروح لخدمته باغ اكزومبل بالسياره تاعه ولا لي ترونسبور اون كومان، ينجم يكون انتيليجون في الديبلاسمون تاعه. الا باغ اكزومبل الخدمه تاعك تستغرق اون دوميور، انا اللوطو ما نديرهاش عند الخدمه، نديرها باغ اكزومبل 400 متر بعيد على الخدمه، غادي دير لي 400 متر الي ابي و 400 متر الي روتور. كي تحسب لها في السيمانه تلقى روحك داير 1 كيلومتر 200 ولا 1 كيلومتر 400. كي تجمع في السيمانه كاع تلقى كومام سي ان شيفر كونسيديرابل اللي الانسان خاصه يتحرك. باسكو علاش؟ غادي من السياره تاعه بلوتو من النوم ينوض يشرب قهوته في كرسي، يركب في اللوطو، يزيد باللوطو ديريكتومون يقاريها عند الخدمه، يطلع الدروج ولا لاسونسور، يزيد يجمع في بيرو كاع النهار ويعاود يرفد اللوطو تاعه ويطلع للدار ويزيد يكملها بتيليكوموند. هذه كاع ماشي سوليسيون. لا سوليسيون هي خص الانسان يكون عقلاني، صدير يدير اون استراتيجي اللي تحميه، تكون عنده وقايه حمايه اون بروتيكسيون للكور تاعه، باسكو يلي ابلي ا ترافاي اي دوغي في لو ترافاي، صدير غادي يداوم في هذيك الخدمه. دونك اوتون كو لو ترافاي تاعه سوا اغريابل. قلنا يبعد بعيد على الخدمه، يتمشى الي، يتمشى الروتور، يرفد السياره تاعه كيف يتمشى باغ اكزومبل، يدير دوره على لو كارتي تاعه ويعاود يطلع للدار، يتحرك انسي دو سويت. لو طاكسيور كيف دو طون زون طون يدير دي زاري، يدخل القهوه، يتمشى، يروح يشري حاجه، يعاود يدير، صدير يكري دي سيتوياسيون اللي هي il est pas dans le besoin باش il doit les créer، صدير انتيليجامون خاصه يخرج من هذا لو ماغازم. وهذا تانيك يحرك له الدوره الدمويه تاعه اللي فيها فائده كبيره. غادي ندخلوا في التفاصيل من بعد سور لو بلون فيزيولوجيك اللي غادي إليميني لي ديشي توكسين. هادو لي ديشي توكسين اون فوا يتلايموا في نهايه النهار ولا في اخر النهار غادي يحس الانسان بهذاك الارهاق، هذاك التعب. وهذاك التعب جوستومون اللي الانسان تماك اللي يدير سبور باش يعاود يروسيكلي كاع هذوك لي ديشي توكسين تاع الخليه العضليه، باش يحس هذاك الراحه تامه avec une bonne douche, une bonne hygiène de vie, une bonne hygiène alimentaire. Normalement tout va rentrer dans l'ordre. انا ما بغيتش ندراماتيزي لا سيتوياسيون، مي هذا غروسو مودو هادو هما لي كونساي كو جو بو دوني بور لو مومون. الوغ حنا دروك غادي نعاودو لا بوزيسيون تاع اسي. راني هنا باغ اكزومبل، هنا صدير باش نجم ندير اون بوزيسيون واحده اخرى وين نكون فيها شد عضلي، صدير لي كونتراكسيون ميسكولار، نقدم بالكرسي هنا ونطلع لي زيبول تاعي الفوق، رايح ندير اون كونتراكسيون اوتوماتيك تاع او نيفو دي لومبير. وهادو تانيك غادي يتزيرو، تنجم تتلمس هنا لي ميسكل تاعك غادي تلقاهم قاصحين، سي لا كونتراكسيون ميسكولار. وكي تعاود تولي هنايا لو كان تدخل يدك تلقى استرخاء، صدير ماشي يخدموا. ميم اللومبير تانيك عندهم وين يركزوا، هنا ما عندكش وين تركز.
الو راني في الخدمه تاعي باغ اكزومبل راني قاعد بالميكرو انسي دو سويت ولا غيشي ولا خطره طلع اون سول جامب جو كري اون سيتوياسيون دانكونفور سادير هنا مانيش كونفورتابل هنا راني كونفورتابل هنا راني كونفورتابل بصح هنا ما رانيش اون كونفورتابل راني هنا راني اون بوزيسيون ديزاغريابل مانيش اليز وكان نطول فيها 1 مينوت غادي تبدا تبالونسي ا دروات يا غوش سي لا و لو مومون وين الانسان يبدا يخدم هنا راني قاعد وراني نديرها ان جو ولا ندير ان بالون صغير هكا نديه ونجيبه خطره بلا دروات خطره بلا غوش راني نخدم اون ميم طون نحسب 1 2 الور باش تشوفوا في الولايات المتحده خرجوا ان كونسيبت اللي راهم دايرين ان طابي رولون راه الانسان راه يتمشى هكا في طابي رولون داكور دايرين اون طابل ودايرين ميكرو لورديناتور راه يتمشى وراه يخدم دونك حنا هذا الكونسيبت مازال ما وصلناهلاش باسكو علاش عقليات دونك تلقى انسان في لي زيتازوني في الولايات المتحده ضارب كوستيم بصح عنده سبردينه من تحت نورمال عادي راه يدير في سبور اوليو باش يقعد مجمع ينوض راه في طابي وراه يخدم كي تجي تشوف في النهار شحال دار كاين تلقاه داير 10 كيلومتر في النهار ولا 7 كيلومتر ولا 6 كيلومتر سا ديبون لو نومبر دور اللي فوتاه في الطابي دونك باش تشوفوا بلي الثقافات تبدلت والعقليات تبدلوا ميم التصرفات تبدلوا دونك هذه غادي تحمينا وتكون عندنا صدير وقايه من هذا الالم وما تنسوش باللي اون فوا فوز اوري دي بروبليم تاع ارني ديسكال هذا البروبليم هذا يقعد دون لو سونس وين الانسان ما يديرش لا براتيك سبورتيف غادي يكبر في لاج اي سا فا ديفينير ديفيسيل باش يعاود يريبروني سبور دونك قلنا هنا هلا نجم نطلع ثاني اون سول جومب هنا وندمر هذه هنا راني ندير في التمديد العضلي لي زيتيرمون بصح راني قاعد لا هنا كيف صدير لو جونو سي ندمره لتحت ها هنا ثاني نجم ندير تمديد عضلي ها الكرسي تاعي اللي كان العدو تاعي نستعمله هنا ونسي ندمر لي بول تاعي لقدام ندير تمديد عضلي والتمديد العضلي صدير لي زيتيرمون مسكولار جي با بوزون باش يكون صدير ان ايشوفمون في الطابي وندير فوتيك باش ندير التمديد العضلي ميم افروا صباح كي تنوض نفوت اليد الاخرى ميم صباح كي تنوض افروا نجم تكسل روحك دوك نوريكم لي زيكزارسيس هاني هنا باغ اكزومبل صباح كي تنوض هاني هنا نكسل فوق نكسل الرو هنا تانيك نجم ندير لي روتاسيون ادوات لا غوش هادو سامبل صباح اللي نوض ينجم يديرهم عادي لا ها دي روتاسيون ادوات لا غوش لاتيرال مشيت شويه هنايا باغ اكزومبل في الكرسي ها فوالا ولا مع الحيط سا ديبون الا راك في الخدمه هذه تانيك نجم ديرها كيف من جهه اخرى هذا تانيك تمرين واحد اخر راني هنا في الخدمه نجي في البيرو تاعي الكرسي راه هنا شنو ندير سي نهود نعاود نطلع هنا باغ اكزومبل الكرسي تاعي ها ولا نستعمله ندير كالكو بومب في الكرسي لا ونعاود نولي نزيدو تانيك التمرين الاخير اللي هو هنا لو ريلاشمون ونطلع نخدم هكا لاتيرال مع الكرسي نبغي نجي هنا تاني كيف هكا الى الامام هنا ندير لي تيرمون تاع لي سكيو جومبي باسكو اون فوا لونسي فيغ لافون هاد العضله هادي غتكسل هادي نعاود كيف من جهه اخرى لا اي سي باغي تانيك هنا توجور فيغ لافون دونك قلنا باللي لو ريلاشمون تاع لو فيسي بلوس لي سكيو جومبي غادي يدير لي مشاكل كبار دونك باش ما يكونش عندي مشكله جوستومون جو دوا فيغ ان رونفورسمون وهذا لو رونفورسمون سي اون كوفرتور وقايه تحميني من الم الظهر باسكو اون فوا هادو يكونوا ريلاشي ميم لا بوستور تاعي الوقفه تاعي تتبدل هادو هما لي بيلي دونك هنا غادي ندير واحد الموفمون نسموه لا ريتروفيرسيون صدير الكرش الا كانت عندي خارجه شويه ولا ميم الا ما كانش عندي كرش وكان هذا رولاشي وهذا ضعيف ثاني اش غادي ندير غادي ندير هاد لا بوزيسيون هاك غادي لو كور تاعي غادي كومبونسي باش بور بالي
البروبليم هذا الباسان تاعي هذا هنا ندخل داخل هنا الباسان اي جو في اون كونتراكسيون تاع لي فيسي نزير بوندون 10 à 15 سكوند ونعاود نطلق. لا راك تشوف هنا اوب جو دون ان كو دران فيغ لافون. لا هكا ونقلب هكا ونقلب. لا دخل الباسان كونتراكسيون فولونتير سي بون. الوغ كملنا دروك مع لي زيكزارسيس اللي راهم دوبو. نروحوا لي زيكزارسيس لتحت في الطابي سامبل. خاصني غير كرسي وطابي. دونك كرسي كملنا معاه. دروك نروح للطابي ورونفورسي لو موسكل تاع الفيسي. اش غادي ندير؟ الاولى هنا نطلع لا جومب ونخليها. راكم تشوفوا بلي هنايا كاين لا كونتراكسيون ميسكولير تاع ليسكيو جومبي بلس الفيسي. ها نبعد نجم نزيد تانيك ان اوتر اكزارسيس هنا اللي هو هنا. الوغ 10 à 15 سكوند chaque موفمون، خطره اليمنى خطره اليسرى. نزيدو تاني كان اوتر اكزارسيس راني هنا ونطلع، نعاود نجيب هنا ونطلع 15 فوا droite 15 فوا غوش. سي بون. لا كيف دروك هنا طوندو ندخل الجنو حتى لداخل ونعاود نطلع. لا كيف 15 فوا droite 15 فوا غوش. الوغ خدمنا الفيسي وليسكيو جومبي. دروك غادي نخدم هاد لابارتي هادي اللي هنا نطلعها لاتيرال هكا. راكم تشوفوا هنا الجنو تاعي يطلع هنا 15 فوا droite 15 فوا غوش. من بعد اكزارسيس سامبل ساهل اللي كاع نعرفوه اللي هو لي بومب. لي بومب قادر نديرها سور دو فاسون، على سوا على لي جونو سوا بلونش نورمال اوردينير. هذا هنا هاي على لي جونو ونقعد هنا نحط لابول دي بي ونعاود نطلع. نزيد تانيك نطلع نطلع الباسين فوق، نعاود نهود حتى لتحت، نحط الباسان هو الاول ونسي نطلع لي زيبول تاعي هكا نطلعهم الفوق. نعاود نولي على لي جونو التمرين الاول، نعاود نطلع نبلاصي سوا لا دوات سوا لا غوش هنا ونقعد هنا en position de pompe 15 سكوند droite 15 سكوند غوش. اوكي من بعد نحط لي جونو نهود لتحت هنا على لي زافون برا ونقعد 15 سكوند. من بعد نحط لا بوين دي بي نحل يديا ونطلع لي زيبول بوزيسيون كوبرا ونقعد نعاود نهود ونطلع 15 سكوند. كي نكمل مباشرة نحط لي جونو ونسي نقرب الباسان تاعي عند لي طالون هنا. نحسب 15 سكوند ومن بعد نولي ديريكتومون لا بوزيسيون كوبرا. نحط الباسان نطلع لي زيبول نعاود نطلع بوزيسيون دو بومب نطلع الباسان ماكسيموم ندخل راسي هنا اونتر لي دو برا. نعاود نبلاصي هذه لا دروات هنا نجيب الاخرى تحتها نحطها ونحط كاع الباسان تاعي لتحت في الطابي ونسي نهود فاس. هنا غادي نديرو ليتيرمون تاع الفيسي تاع هذا تاع الميسل هذا كيف 15 سكوند ونعاود نطلع نجيب الاخر شوف معاه. يبقى لنا دو زيكزارسيس اللي هما ساهلين. نجيب الرجل اليمنى تاعي حدا اليسرى والجونو نديره هنا عند لا سومال. اش غادي ندير؟ كيما راني ندور في لو سونس
تاع الجونو اللي راه ليبر، هذا راه مبلع، هذا راه ليبر باش نعرف لا بوزيسيون سهله. وندور ندور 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 جو بيفوت ونهول هكا، ندور ونهول. هنا راني ندير التمديد العضلي تاع الظهر تاع لي ميسكل تاع الدورسو، و ميم طون جو سولاج لي فيرتيبر لومبير. راكم تشوفوا باللي ندير لي كود بار بروتيكسيون باش نبروتيجي روحي، باسكو كل واحد على حسب لو نيفو دو سوبلاس اللي عنده. الاولى هنا شد روحي مليح نزيد نهود، شد روحي مليح نزيد نهود، شد روحي مليح نزيد نهود كاع. اوكي، ماشي من الاولى نهود ديريكتومون، كيف 15 ا 20 سكوند ونقلب هنا ونبدا ندوزي غير بشويه، كود كود ونزيد نهود. الوغ يبقى لي التمرين هذا اللي تري امبورطون يخدموا به لي كينيزيثيرابوت، يسولاج لي زيرني ديسكال. اوكي، الوغ نرقد كاع على ظهري، ما يقدرش يكون كاين هنا الخوا عند اللومبير، ركز مليح، ندير كرع فوق كرع كما تشوفوا. الوغ هنا ما غاديش تفوت يدي منا، نفوتها في الوسط، في الوسط نطلع هذه، نجيب هذه هنا، نجيب هذه هنا نلاقيهم، ونسي نجبد هذه، نجبدها لعندي هنا، ونحط راسي فوق الطابي. كان سكوند غادي نحس اون دولور هنا، تمديد عضلي هنا. بدل جهه اخرى، هاد ليكزارسيس تاني كي بريفيان ولا مليح تانيك اللي عنده نير سياتيك، لو نير سياتيك تاني كي لي تري افيكاس. ونبدل نجبد، ما تنسوش حطوا ريسانكو فوق الطابي باش تكونوا الاز افيك اون بون ريسبيراسيون بروفوند. تري بيان. الوغ كي نكمل كالكو روتاسيون دي زيبول هنا، حاجه خفيفه، تمرين عضلي هنا، شوف لي بغا طوندو، نطلق سي توشي طالون droite طالون gauche. Très bien. يبقى لي ان اكزرسيس كي تري امبورطون تاني بالمدرك هنا كيما تاع الباغي هنا. On va souplir un peu l'articulation تاع l'épaule comme si راني نرامي، comme si راني نرامي هنا. من بعد فاس فيغ لافون ونطلع كيف نديرو غير سيري وحده تاع 15 ا 20 ريبيتيسيون. من بعد غوش دروات لا، ها ندير المطرق تاعي لا هاد لا بوزيسيون راكم تشوفوا، ما نحطهاش فوق العظم، نحطها هنا فوق لي ترابيز. كاين دو ميسل هنا لي ترابيز نحطهم لا، وندور ا دروات يا غوش. هنا ثاني كيف تمديد عضلي تاع الظهر، نحل جومبي كارتي، نهود ا دروات يا غوش، نبلاصي المطرق تاعي في ظهري هاكا، هذه هنا وهذه هنا. غادي كي نهول يليق المطرق تاعي يتوشي كاع لي بارتي دو دو، ما يقدرش ندير هاكا، يليق كاع يتوشي لي بارتي دو دو. سيتادير انا الاولى راني هنا ونبدا نكوريجي حتى لي المطرق تاعي يتوشي كاع لا سيرفاس تاع الظهر. كي نعرف روحي بلي راني نيشان نجم نطلق المطرق، ما غاديش يطيح، ما نديرش هكا باسكو هكا ينجم يطيح، وهنا راه كاين الخوا. دونك نجي لا، اللي عنده بروبليم هنا في لي زيسكيو جومبي يخدم فليشي هكا، يطبق العين ونقعد اون بوزيسيون راني الاز، نحل لي بغا ونقعد ونشوف لتحت. كي يكمل نطلع نقدر بالمطرق هكا دون سيت فاسون، نطلعه لا وسي نطلعه لو بلو بوسيبل اللي نجمع عليه، كوم سي حاجه راهي فوق راسي نسي نطلعها، نطلع ماكسيموم. نسي دروك نشوف الفوق. هاي التمرين الاخير بالمطرق، ندير هنا يدي هنا، نحل لي جومب
كيما قبيله خدمنا بالكرسي، اللي ما عندهاش كرسي نجم يخدم هنا في الدار وحده، يهود يدخل راسه اونتر لي دو برا، ويسي يهود لو بلو با اللي ينجم عليه، غادي يحس تمديد عضلي هنا او نيفو دي دورسو. فوالا تري بيان. الوغ جيسبر ان شاء الله رانا قدمنا لكم بعض التمارينات اللي يكونوا غادي ينفعوكم ان شاء الله. ما تنسوش الوقايه خير من العلاج. دونك essayez de penser intelligemment, essayez de gérer les conditions de vie اللي رانا عايشينهم de telle sorte que الواحد ما يطيحش في هذا لو بياج تاع لو ماغاز تاع لي زابيتود، هاد لي موفي زابيتود خاصنا نقلعوهم. دونك بدون اطاله نقول لكم قول خير ان شاء الله. فيف لو سبور، ونعطيكم موعد اخر ان شاء الله في حصه اخرى.